السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة بقى هنعمل صينية مكرونة لازانيا حلوة جدا. هي عاملة بتبقى يعني أكنك عاملة صينية رقاق كده رقات، بس هي الطعم مختلف طبعا، واللازانيا جميلة جدا جدا ومشبعة كمان، يعني وصفة حلوة. شايفين مستوية وشكلها حلو قوي وسهلة وبسيطة يعني. فاكرين بقى اللحمة اللي احنا كنا مفرزينها مع بعض؟ يعني ممكن تعملي بربع كيلو لحمة، هتزوديها اقولك في الفيديو هتزودي كمية اللحمة ازاي. شايفين شكلها رقات اهي. طلعت مثلا كيس يعني حوالي ربع كيلو لحمة، طلعته يفك طبعا، ودي المكرونة بتاعتنا اهي. خلي بالكم المكرونة بتبقى انواع، ممكن نوع يعني يعجن معاكي وهو بيستوي، وممكن نوع بيبقى زي ما هو، بتبقى حسب العجينة. قطعت بصلاية وحطيت عليها اللحمة على طول، حطيت عليها شوية من المية، وكمان هنضيف معلقة من الصلصة. احنا عاوزين هنا اللحمة يكون فيها صوص. حطيت عليها جزر مبشور وحطيت عليها فلفل الوان. انت بقى هتزوديها بايه؟ ممكن تزوديها بجزراية مبشورة كاملة، مش بتغير في الطعم خالص، مفيدة وبتدي طعم حلو. هتزودي فلفل، ممكن فلفل اخضر بس. وممكن تزودي البصل، هتلاقي حجمها يعني تضاعف معاكي. وحطيت لها توم باودر وفلفل اسود وكمون وكده. هنعمل بقى البشاميل. البشاميل بتاع اللازانيا لازم يكون خفيف مش تقيل قوي. 3 معالق من الدقيق، 3 معالق من الدقيق، معلقتين سمنة ومعلقة زيت، وكيلو من اللبن. 3 معالق دقيق على كيلو لبن، علشان احنا مش عايزينه يبقى تقيل. انا بحب استخدم اللبن سخن في البشاميل لان مش بيخليه يبقى يكتل معاكي. ببدأ اضيف اللبن سخن على الدقيق، بقلب الدقيق في السمنة الاول لحد ما تحس ان هو ريحته خلاص طلعت، وابدأ اضيف اللبن شوية بشوية. ممكن تعملي مية على لبن حسب اللي موجودة عندك، او ممكن ميه على شوربه. رشيت رشه من جوز الطيب وما تكتروش منها برضو، قلت لكم قبل كده ان في ناس كتير يعني قالوا ان جوز اسمها ايه، جوز الطيب دي يعني عليها خلاف كتير يعني، فحاولوا ما تستخدموش كتير. بعد بقى ما البشاميل كده استوى، جبت الصينيه اللي هعمل فيها، حطيت شويه من البشاميل في الصينيه في ارضيه الصينيه. ممكن تضيفي شويه من الجبن على البشاميل اللي بيخلي برضو يعني متماسك وطعمه حلو. اول حاجه كده فتحت المكرونه. انا هعمل راق بالطول وراق بالعرض زي ما هتشوفوا دلوقتي. هي بتبقى راق لحمه على بشاميل على رشه من الجبنه، لو عندك جبنه عادي، مش عندك عادي برضو. تحطي كده يعني ايه، ممكن 3 معالق كبار كده من اللحمه بين كل راق وراق. ممكن تعمليها بالفراخ، ممكن تعمليها بالخضار بس، يعني حسب برضو اللي عندك. وربع كيلو لحمه يعملك صينيه محترمه، صينيه حلوه يعني ومشبعه. وهتزوديها اضافة الجزر المبشور فيها بيخلي طعمها حلو جدا. عايزة بقى احضر لكم فيديو كده يعني نفصل بقى عن الاكل شوية ان شاء الله باذن الله، يعني الاعتناء بالنفس والنظافة الشخصية وازاي تهتم بنفسك. ويعني عايزين كده يعني كل ست بيت لازم يعني تعملي وقت لنفسك تبسطي نفسك فيه. يعني مش طول النهار هنبقى في المطبخ، مش طول النهار دماغنا هتبقى مشغولة بكل حاجة. المفروض انتي يبقى ليكي وقت لنفسك انتي، وقت تقعدي فيه مع نفسك. تعملي فنجان قهوة كده وتقعدي مع نفسك، تعملي ماسك لوشك، تعملي ماسك لشعرك. المفروض انتي تهتمي بنفسك يعني، وسعادتك انتي تبقي سعادة، مصدر سعادة لنفسك. ما تربطيش حياتك باشخاص ابدا، اربطي حياتك بهدف. ازاي تسعدي نفسك، ازاي تبسطي نفسك. اخرجي من الدايرة اللي انت فيها، ازاي تغيري تفكيرك للأحسن. خلي تفكيرك ايجابي. ابعدي عن السلبية، ابعدي عن اي حاجة تعكر مزاجك حتى لو ايه هي. دايما خلي دماغك، يعني حاولوا تفضوا دماغكم شوية، لان ده بيأثر على النفسية والجسد كمان. يعني الصحة النفسية والصحة الجسدية بتتأثر بده كله. فالمهم ان انت من الوقت للتاني اعملي حاجة انت بتحبيها، اشتري حاجة لنفسك انت بتحبيها. اخرجي تهوي،
اخرجي من الدايره اللي انت دايما حابسه نفسك فيها، ان انا مثلا ايه، لا انا مش هخرج، انا هقعد هفضل قاعده في البيت. ما هو انت لو احنا يعني احنا طبعا تفكيرنا في اولادنا معظم الوقت والظروف اللي احنا بنمر فيها. ما هو انت لو ما خدتيش قسط راحه يعني، او قسط كافي من الراحه لنفسك، هتتعبي، دماغك دي ممكن تقف، يعني انهنك كده زي التليفون، مش هتقدري تفكري في اي حاجه. فلازم نفصل يا جماعه، افصلوا عن السلبيات نهائي، سيبيها على الله. ربنا هو اللي بيدبر الامر، يدبر الامر من الارض الى السماء. يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني بيخلينا يعني ما نشيلش هم حاجه. وجود ربنا نعمه في حياتنا. فحاولي ما تضغطيش نفسك او ما تحمليش نفسك فوق طاقتها. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا كريم، ربنا غفور، ربنا رحيم. ربنا ما قالكيش حملي نفسك فوق طاقتها عشان تعجبي اللي حواليكي، لا بالعكس، اوعي تيجي على نفسك عشان خاطر حد. انتي لنفسك، كوني لنفسك، كوني كل حاجة لنفسك. ما تعلقيش نفسك باللي حواليكي، لا انا هبقى كويسة عشان فلان يقول عليها كويسة، لا انتي كده مش هتبقي كويسة. انتي بتضري نفسك نفسيا وصحيا. فاللي حواليك مش هينفعك. اول ما تقعي، مع اول وقعة واول شوية تعب يجولك، مش هتلاقي حد واقف جنبك اساسا، وهيصعب عليكي نفسك ساعتها، تقولي يا ريتني كنت عملت حساب لنفسي في كل حاجة. فكوني قوية من اجلك انت لما تبقي قوية هتعرفي تخدمي اولادك، تعرفي تديري بيتك صح، تعرفي تمشي بيتك صح. فانتي حاولي تبسطي نفسك ولو باقل الاشياء. نفسك في اكلة تاكليها حتى لو بسيطة، نفسك علبة كريم لنفسك، نفسك تجيبي مثلا يعني اي حاجة تشتريها لنفسك هتبسطك هاتيها. عايزة تخرجي تتمشي شوية، تتهوي شوية، عايزة تقعدي مع نفسك كده، يعني ايه، تعملي فنجان قهوة، تقرأي صفحة من المصحف مثلا على قد ما يكون وقتك متوفر، هاتي اسمعي فيديوهات تحفيزية. اي حاجة بنتفرج عليها سلبية بتنعكس علينا، فتحاولوا تبعدوا عن السلبيات على قد ما تقدروا. بجد احنا كفاية الظروف اللي بنمر بيها، وكفاية اللي الناس بتمر بيه. فمحدش يحمل نفسه فوق طاقتها يا جماعة. يا رب يكون يعني يا قصدي وصل لكم وفهمتوا قصدي. نرجع بقى للمكرونة بتاعتنا. انا كده غرقتها بشاميل، الفرن يكون سخن وندخلها الفرن. اول مرة عملت مكرونة لازانيا من 10 سنين، عايزة اقول لكم كترت فيها البشاميل قوي، بقت عاملة زي البلوزة او المهلبية. بقيت اجي اقطعها حاسة ان انا مقطعة قطعة من المهلبية كبيرة كده ومقلبصة في بعضها، بس كانت حلوة برضو. بعد كده بقى بقيت اظبط الحاجة. ما انت مش هتتعلمي من اول مرة، مرة على مرة هتلاقي ايدك خدت على الحاجة اللي انت بتعمليها. وكده بقى خلصنا اللازانيا بتاعتنا. ممكن تقلي بطاطس جنبها، او ممكن تسلقي بطاطس وتحمريها، او ممكن شوية سلطة، شوية شوربة خضار. فاحنا حاطين فيها كل حاجة، حاطين فيها جزر وبصل وفلفل الوان والبشاميل واللبن وكل حاجة فيها يعني. وشايفين بقى بتتقطع بكل سهولة ومستوية وزي الفل. يا رب يكون الوصفة عجبتكم والفيديو عجبكم وما وجعتش دماغكم اهم حاجة. واستنوا فيديو جديد، الفيديوهات اللي جاية جميلة جدا وافكار كتير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.